دلوقتي هنشوف النورمال هارت ساوندز اللي هو الاس 1 والاس 2 امتى بيحصلوا. الاول نشوف ايه هو السيستول وايه هو الديستول. دول الفنتريكلز ودول الاتريومز. لما الفنتريكلز ينقبضوا ومعاهم انبساط الاتريومز ده اسمه مين؟ سيستول. يبقى انقباض ده مع انبساط ده اسمه سيستول. طيب في السيستول ايه اللي بيحصل؟ الدم بيعدي من الفنتريكلز للفيسلز، من الليفت فنتريكل للاورطه والرايت فنتريكل للبلمونري ترانك. بس قبل ما الدم يعدي، الدم اللي هنا اللي في الفنتريكل قبل ما يروح للاورطه والبلمونري ترانك بيضغط على الفالفز ديت علشان يقفلهم. يبقى الاول الدم في الدايستول لما الاتريوم انقبض نزل الدم للفنتريكلز عن طريق الفالفز ديت. يبقى انقباض الاتريوم نزل الدم. دلوقتي هينقبض الفنتريكل في بدايه السيستول علشان يوزع الدم. اول ما يبدا ينقبض الفنتريكل يضغط على الدم اللي فيهم، يضغط على الفالفز ديت عشان يقفلهم. لما الفالفز دي تتقفل بيظهر عندي اس 1. يبقى اس 1 في بدايه السيستول. اس 1 عباره عن قفل الفالفز ديت اللي هو بيسميهم اي في فالفز، اتروفنتريكولار فالفز، الميترال والترايكاسبيد. يبقى اس 1 نتيجه قفل الاي في فالفز في بدايه السيستول. اس 2 بعد ما خلاص السيستول حصل والدم مشي من الفنتريكلز للفيسلز، الدم اللي هنا خلاص اتفضى في الفيسلز، فالضغط في الفيسلز بقى اعلى من الفنتريكلز، ضغط الدم في الفيسلز بقى اعلى من الفنتريكلز، فالدم هيحب ان هو يرجع من الفيسلز للفنتريكلز. لكن مين اللي يمنعه؟ السيميليونر فالفز اللي هو الاورتيك والبلمونري. الدم يحاول يرجع فيضغط على الفالفز فيقفلها، فيظهر عندي اس 2. يبقى اس 1 نتيجة قفل مين؟ الاي في فالفز في بداية السيستول. اس 2 نتيجة قفل السيميليونر فالفز في بداية الدايستول. خلاص السيستول حصل، ده انقبض وزع الدم، ده هينبسط وده ينقبض في الدايستول. اول ما الاتروم يبدا ينقبض الدم بيحب ان هو يرجع من الفيسلز للفنتركلز فيقفل مين؟ السيميليون فالفز، فيظهر عندي اس 2. يبقى اختصار الكلام اس 1 نتيجه قفل الاي في فالفز في بدايه السيستول، اس 2 نتيجه قفل السيميليونر فالفز في بدايه الدايستول. اس 3 بعد ما خلاص دول اتقفلوا وظهر عندي اس 2 هيبدا ينقبض مين؟ الاتريوم عشان ينزل الدم في الفنتركلز. هنا الضغط بيكون اعلى من هنا في بدايه الدايستول، فالدم بيمشي بسرعه من هنا لهنا فبيخبط في الوول بتاعه الفنتركلز فيسبب عند ظهور اس 3. يبقى الاس 3 نتيجه مرور الدم بسرعه من الاتريوم للفنتركل، فالدم وهو ماشي بسرعه يخبط في مين؟ في الوولز بتاعه الفنتركلز، فيظهر عندي اس 3 في بدايه الدايستول. الفيز اللي بيمشي فيها الدم بسرعه من الاتريوم للفنتركل اسمها رابيد فيلينج فيز، اللي هو الملء السريع للفنتركلز من الاتريومز. لما الدم بيمشي بسرعه الاتريوم للفنتركل في بدايه الدايستول فالبلد يخبط في الوولز تحت الفنتركلز فيظهر عندي اس 3. اس 1 قفل الاي في فالفز في بدايه السيستول. اس 2 قفل السيميليونر فالفز في بدايه الدايستول. بعد قفل السيميليونر فالفز الدم هيبدا يمشي من الاتريوم للفنتركل فيخبط في الفولز فيظهر عندي اس 3. اس 4 في نهايه الدايستول خلاص كان هنا البريشر عالي اعلى من هنا فالدم عدى بسرعه، فضل يعدي لغايه ما البريشر هنا بقى قريب من ده فالدم بيمشي ببطء فيحصل فورس كونتراكشن في الاتريوم، انقباض مفاجئ وانقباض غير طبيعي في الاتريوم يسبب سرعه مرور الدم مره تانية في نهايه الدايستول من الاتريوم للفنتركل، وبرضه يسبب ان الدم هيخبط في الرولز بتاعه الفنتركلز فيسبب اس 4. يبقى اس 3 في بدايه الدايستول بسبب مرور الدم بسرعه ده نورمال من الاتريوم للفنتركل، اما اس 4 في نهايه الدايستول بسبب مرور الدم بسرعه من الاتريوم للفنتركل وده مش طبيعي. الطبيعي ان الدم بيمشي بسرعه في بدايه الدايستول من الاتريوم للفنتركل، اما اللي مش طبيعي ان الدم يمشي بسرعه في نهايه الدايستول من الاتريوم للفنتركل. النورمال ان الدم بيمشي بسرعه من الاتريوم للفنتركل في بدايه الدايستول، اما في نهايه الدايستول خلاص بيكون ماشي ببطء لان البريشر ابتدى يتساوى مع بعضه هنا وهنا. اما
اللي بيسبب حدوث S4 لما بيحصل فورس كونتراكشن في الاتريوم فيسبب مرور الدم بسرعة في نهاية الدايستول من الاتريوم للفنتركل. كده S1 و S2 و S3 و S4. نشوف المفروض ازاي نسمعهم. S1 خلاص نتيجة قفل مين؟ الاي في فالفز. S2 نتيجة قفل السيميليونر فالفز، ده اسمه سيستول، المسافة اللي بينهم دي اسمها سيستول. طيب S3 بعد ما السيميليونر فالفز اتقفلت الدم ابتدى يمشي بسرعة من الاتريوم للفنتركل فسبب S3 في بداية الدايستول. طيب S4 في نهاية الدايستول الدم كان ماشي ببطء فحصل فورس كونتراكشن للاتريوم فسبب مرور الدم بسرعة من الاتريوم للفنتركل فسبب S4 في نهاية الدايستول. نهاية الدايستول يعني قبل S1، المفروض S1 S2، هنا في S1 تانية. S3 في بداية الدايستول بعد S2. S4 في نهاية الدايستول قبل S1 اهو. تمام. خلاص عرفنا المسافة اللي بين S1 و S2 دي مين؟ سيستول. بعدين المسافة بين S2 و S1 دايستول، المسافة بين S1 و S2 سيستول، وهكذا. طبعا S1 و S2 دول نورمال هسمعهم دايما. S3 لو سمعتها في شخص تحت 30 سنة ده نورمال، لو سمعتها في شخص فوق 30 سنة ده باثولوجيكال. S4 دايما باثولوجيكال. دلوقتي نشوف الأماكن اللي هحط فيها السماعة عشان أسمع الميترال فالف، ترايكاسبيد فالف، والأورتيك فالف، والبلمونري فالف. لو حطيت السماعة عند الفيفث انتركوستال سبيس عند الأبكس بتاعت الهارت هسمع الميترال فالف. لو حطيت السماعة عند السكند انتركوستال سبيس فروم رايت سايد فروم ذا ستيرنم هسمع مين؟ الأورتيك فالف. طب فروم ليفت سايد هسمع البلمونري فالف. لو حطيت السماعة عند البيز أو زي فوت بروسيس هسمع الترايكاسبيد فالف. دول الأماكن اللي بسمع فيهم الأربعة فالفز. هنا الميترال عند الفيفث انتركوستال سبيس، هنا الترايكاسبيد عند البيز أو زي فوت بروسيس. سكند انتركوستال سبيس لو فروم رايت سايد هسمع الأورتيك فالف، فروم ليفت سايد هسمع البلمونري فالف. إيربس بوينت دي نقطة زيادة مكانها إما في الثيرد أو الفورث انتركوستال سبيس فروم ليفت سايد فروم ذا ستيرنم. لو سمعت صوت في النقطة دي معناها باثولوجيكال، يبقى الإيربس بوينت لو سمعت فيها صوت يبقى كده الشخص ده باثولوجيكال مش نورمال. طيب إيه سبب إن أنا أسمع صوت عند الإيربس بوينت؟ سببه aortic insufficiency. هنا موجود الأورتيك فالف، فلما يكون عند aortic insufficiency الدم بيرجع من الأورطة للليفت فنتركل، وهو راجع بيخبط في الأبكس بتاعة الهارت فبيسبب لي صوت بسمعه عند الإيربس بوينت. يبقى الإيربس بوينت لو سمعت عندها صوت يبقى الشخص ده عنده aortic insufficiency وده باثولوجيكال مش نورمال. طيب عرفنا كده خلاص فين بسمع الميترال والأورتيك والبلمونري والترايكاسبيد. الإيربس دي باثولوجيكال تمام، ومكانها إما في السيرد أو الفورس انتركوستال سبيس من ناحية الليفت سايد من الستيرن. هنعتبر إني هحط السماعة هنا في الفيفث انتركوستال سبيس عند الأبكس بتاعة الهارت، يبقى هسمع مين؟ الميترال فالف. هنا مثلا البيز أو زي فوت بروسيس هسمع الترايكاسبيد فالف. هنا مثلا السكند انتركوستال سبيس فروم رايت سايد فروم ذا ستيرنم هسمع مين؟ الأورتيك فالف. وهنا مثلا السكند انتركوستال سبيس فروم ليفت سايد فروم ذا ستيرنم تمام هسمع مين؟ البلمونري فالف. يبقى ده المكان رقم 1، ده رقم 2، ده رقم 3، ده رقم 4. لو حطيت السماعة هنا أو هنا هسمع S1 أعلى من S2. لو حطيت السماعة هنا أو هنا هسمع S1 أعلى من S2 علشان أنا حاطط السماعة في الأماكن بتاعة الترايكاسبيد الميترال والترايكاسبيد فالف، ودول المسؤولين أو نغلقهم مسؤول عن S1. عشان كده لو حطيت السماعة هنا أو هنا هسمع S1 أعلى. طب لو حطيت السماعة هنا أو هنا هسمع S2 أعلى علشان المكانين دول بسمع عندهم الأورتيك والبلمونري فالفز، ودول انغلاقهم هو المسؤول عن ظهور S2. يبقى اختصار الكلام حطيت السماعة هنا أو هنا هسمع S1 أعلى، حطيت السماعة هنا أو هنا أسمع S2 أعلى. يعني لو حطيت السماعة عند الأبكس اوف هارت هسمع S1 أعلى.
ابيكس هنا وهنا. لو حطيت السماعة عند البيز اوف هارت هنا وهنا هسمع S2 اعلى. المشكلة مش هنا، المشكلة لما يحصل ستينوزيس او insufficiency في الفالفز. نمسك واحد واحد. امسك الميترال فالف لو عنده ستينوزيس، يبقى كمية الدم اللي هتعدي من الاتريوم للفنتركل قليلة، فهو يتملي مثلا لغاية هنا. في النورمال هيتملي للآخر، أما هنا لما يكون عنده ستينوزيس في الميترال فالف هيتملي مش للآخر، لغاية هنا. فده هيدي مساحة للميترال فالف إن هو يفتح للآخر ويخبط نفسه، يفتح للآخر ويترزق، فده يعليه للإس 1. مش إس 1 نتيجة قفل الميترال والترايكاسبيد. طب لو أنا عندي ميترال ستينوزيس قلنا كمية الدم هتعدي قليلة لغاية هنا مثلا، فهتديني مساحة للميترال فالف إن هو يتفتح للآخر ويخبط، فيعلي اس 1. يبقى لو الشخص ده عنده ميترال ستينوزيس وحطيت السماعة هنا هسمع اس 1 أعلى. نفس الفكرة في الترايكاسبيد ستينوزيس. طيب لو ميترال انسفشنسي يبقى كمية الدم اللي هتعدي كبيرة، فهتملى الفنتركل كامل، فهتضغط على الفالف فما تدوش مساحة إن هو يفتح للآخر ويخبط، فهتقلل اس 1. طبعا هتقلل اس 1 أو تزود اس 1 عن النورمال، احنا بنقيس بالنورمال. يبقى لو حطيت السماعة هنا عند شخص عنده mitral insufficiency يبقى اس 1 هتكون أقل من النورمال. ليه؟ عشان في الميترال insufficiency كمية الدم اللي هتعدي كبيرة، فهتملى الفنتركل للآخر، فتضغط على الفالف فما تدوش مساحة إن هو يفتح للآخر ويخبط نفسه. يبقى هنا لو ده عنده mitral insufficiency أو tricuspid insufficiency وحطيت السماعة هنا أو هنا هسمع اس 1 أقل من النورمال. أمسك الأورتيك فالف. العكس، لو الشخص ده عنده aortic stenosis يبقى ضيق في الفالف ده، فكمية الدم اللي هتعدي من هنا لهنا هتكون قليلة، فوهي راجعة كمية الدم اللي هترجع هتكون قليلة، فتضغط على الفالف بقوة أقل فتخلي S2 يضعف. المفروض S2 بيظهر ازاي؟ لما الدم في السيستول يعدي كده بيحاول ان هو يرجع، في رجوعه بيضغط على الفالف ده ويقفله. فلو كانت كمية الدم اللي راجعة كبيرة يضغط على الفالف بقوة أكبر فيعلي الاس 2. لو كانت كمية الدم اللي راجعة صغيرة فيضغط على الفالف بقوة أقل فيقلل اس 2. نفس الفكرة في البلمونري. طيب لو ده عنده ستينوزيس في الأورتيك فالف يبقى كمية الدم اللي هتعدي قليلة فيقلل اس 2. لو عنده أورتيك انسفشنسي كمية الدم اللي هتعدي كبيرة، فوهي راجعة هترجع كمية كبيرة من الدم فتضغط على الفالف فتخبطه بقوة أعلى فتعلي الاس 2. يبقى اختصار الكلام، لو حطيت السماعة هنا أو هنا والشخص ده عنده aortic stenosis أو pulmonary stenosis هسمع S2 أقل من النورمال. aortic insufficiency أو pulmonary insufficiency هسمع S2 أعلى من النورمال. يبقى ملخص ليهم، حطيت السماعة هنا أو هنا، نمسك واحدة واحدة. حطيت السماعة هنا وده عنده mitral stenosis يبقى هسمع S1 أعلى من النورمال، وقلنا ليه. حطيت السماعة هنا والشخص ده عنده mitral insufficiency هسمع S1 أقل من النورمال، وقلنا ليه إيه الميكانيزم. طب طبعا زيه ترايكاسبيد. حطيت السماعة هنا والشخص ده عنده aortic stenosis هسمع S2 أقل من النورمال، وقلنا إيه هي الميكانيزم. طب حطيت السماعة هنا والشخص ده عنده aortic insufficiency هسمع S2 أعلى من النورمال، وقلنا ليه. لو سألني سؤال وقال لي الشخص ده عنده arterial hypertension، عنده نوعين من الهايبرتنشن، arterial hypertension وpulmonary hypertension. arterial hypertension معناها زيادة الضغط في الأورطة والفيسلز اللي بعده. pulmonary hypertension معناها زيادة الضغط في البلمونري circulation. فلو قال إن الشخص ده عنده arterial hypertension يبقى لو حطيت السماعة هنا هسمع ال S2 أعلى من النورمال. طيب لو قال لي عنده pulmonary hypertension يبقى لو حطيت السماعة هنا هسمع ال S2 أعلى من النورمال. يبقى عنده arterial hypertension أسمع S2 هنا أعلى من S2 هنا، عنده pulmonary hypertension أسمع S2 هنا أعلى من S2 هنا.